ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله معانا اوردر جديد، وانا بقول جديد عشان النهارده ان شاء الله هيكون في تفاصيل جديده اول مره نشوفها مع بعض. وسامحوني ان انا الفتره اللي فاتت ما كنتش منتظمه بتنزيل الفيديوهات، لان انا قعدت فتره كنت تعبانه جدا. وبعد كده لما رجعت بقيت احسن شويه، فنزلت للضغط بتاع الاوردرات بتاعه العيد الكبير. وبعد كده ان شاء الله هرجع معاكم بعد كده باستمرار. بصوا كده، اول حاجه بنعملها مع بعض الجناش اللي انا هغلف بيه الكيك تحت عجينه السكر. الجناش سهل جدا، مش معقد، مش معمول بتكاليف. يعني انا مش مكلفاه ولا حطاله كريمه لباني ولا كريمه سايله، عشان يبقى برضو السعر الاوردر بتاعي يخرج بسعر معقول، ما عليش التكلفة على الكلاينت وتستغل معايا الاوردر. اهم شيء ان هو يبقى الطعم بتاعه كويس. احنا كده كده مستخدمين نوعية شوكولاتة حلوة جدا، والنوعية دي انا بستخدمها معايا في النواعم والصبيهات. فانا يعني نوعية بستخدمها وبتكون حلوة، وهي نوعية سما يعني، معروفة جدا ان هي دي انضف انواع الشوكولاتات. انا مستخدمه حوالي للكيك دوت، انا مستخدمه حوالي 350 جرام من الشوكليت، عليها 85 جرام من المية. حابين ان احنا نطلع مع بعض نعمله في فيديو لوحده؟ تمام. انا هنا كنت بزود المية تدريجيا عشان انا كان قوام الشوكليت معايا مش فاكك، لان انا الشوكليت بتبقى زي ما هي بدرجة حرارة المكان، وبضيف عليها المية بتغلي بس كده. حابة تضيفي زبدة، معلقة زبدة مفيش اي مشكلة، تبقى حلوة جدا معاكي. حابة تضيفي معلقة كريم شانتيه بودر برضو مفيش مشكلة. تضيفيها الاول مع المية، بحيث ان انت تعمليها كده، تدمجيها مع المية، وبعد كده تضيفيها عندك على الشوكليت. بس انا قلت لكم على اسهل حاجة، ودي اللي انا بشتغل بيها. لو رجعتوا عندي الفيديوهات القديمة، انا كنت بعمل فيديوهات او طرد بعجينة سكر، وكنت بعمل لها الكريمة سوري الجناش بعمله بكريمة سايلة، وكان بيبقى سعره مكلف شوية. فالعميلة هي بتدور برضو على حاجة تكون سعرها حلو ومناسبة برضو آه للسعر اللي هي حاطاه في دماغها. انا هنا غلفت الكيك. طبعا احنا بنغلف الكيك مع بعض على طول، بطلع نغلف الكيك مع بعض على طول. لو انتي حابة تشوفي برضو التفاصيل بتاعة الكيك، تقدري ان انتي تشوفي الفيديوهات التانية القديمة بتاعتي، هتشوفي عليها الطريقة بتاعة الكيك نفسه، والتغليف احنا بنعمله مع بعض ان شاء الله. بصوا هنا انا جايبة عجينة سكر. لازم كده ادعكها كويس جدا. شايفين المطة دي؟ شايفين المطة ديت؟ هي ديت اهم شيء احصل عليه للعجينه. فكده انا هعرف اني لما افرد العجينه معايا على التورته مش هتتقطع معايا. انا هنا يا جماعه كنت بجهزها قبلها بليله، يعني انا هنا النهارده كده كنت شغاله في الحشوه بتاعه الكيك زي ما انتم شفتوا، وقلت اجهز العجينه بتاعتي الونها وادعكها كويس، بحيث ان انا لما اجي تاني يوم اشتغل فيها ما بتاخدش مني وقت لما اجي ادعكها تاني، او تاخد مني وقت في الفرد. بصوا كده، أنا شلتها في كيس وخلاص كده عينها لتاني يوم. هعمل بقى المجسمات بحيث ان هي تنشف معايا، بحيث ان انا لما اجي تاني يوم انزل اشتغل يبقى خلاص المجسمات معايا جاهزه جدا ومتشمعه وناشفه. تقدري بقى المجسمات دي تعمليها بعجينه سكر، او لو انتي متمارسه وايديكي شغاله في الموضوع، تقدري تعمليها بعجينه جامبست. جامبست حلوه جدا، بس فيها مشكله، لو انتي ايديكي مش هتشتغل فيها على طول هتنشف معاكي بسرعه جدا. فكل حاجة ليها مميزاتها وعيوبها. يعني عجينة الجامبست لو نشفت معاكي وجيتي استخدمتي حاجة غلط او مسكتيها او ضغطتي عليها هتتكسر في ايديك كده، خلاص اللي انتي عملتيه كله اتكسرت اصلا. مش هينفع ان انتي تدعكيها او تظبطيها، خلاص هي اتكسرت، حصل فيها شرخ. لكن عجينة السكر لو حطيت لها سي ام سي هتشمع معاكي وتنشف معاكي وتبقى حلوه. فانت لو مبتدئه خليكي في عجينه السكر افضل ليكي، وضيفي عليها بودره سي ام سي عشان تقدري تعملي بيها مجسمات زي كده تبقى واقفه معاكي على الكيك. انا هنا كنت بظبط الشكل وكان فيها شرخ كده كنت بظبطه وخلاص كده. جيت بقى هنا تاني يوم الجناش طبعا كان في التلاجة، والمفروض اصلا ما كنتش حطيته في التلاجة، بس تمام. اللي حصل بقى جيت بعد كده هو المفروض يبقى بدرجة حرارة المكان، وهلاقيه ماسك معايا. هلاقيه ماسك، لازم ادخله عند الميكروويف، ما خلوش يكمل معايا. بيبقى حوالي 30 ثانية مش اكتر من كده، بحيث ان هي تفك معاكي على طول يعني.
هنا انا فكيتها طبعا جامد عشان انا كنت محتاجة ان انا انزلها كده على طول على الكيك، تنزل كلها على الكيك، بحيث ان انا اعملها وشين. ده الوش الاولاني الم بيه اجزاء الكيك كلها، وبعد كده هعملها وش تاني، هدخلها عندي التلاجة ترتاح، وبعد كده هخرجها، هحط عليها بقية الجناش. شايفين؟ بصوا انا ماسكاها ازاي، ما فيهاش اي مشكله. يعني ممكن اخرجها بالوش الاولاني ده، بس انا عشان عايزه احط عليها عجينه سكر، وتبقى عجينه السكر شكلها مظبوط معايا، فلازم الجناش اللي تحتها يكون مظبوط. بصوا هنا الجناش التاني في ايديا مش سايل زي الكميه اللي انا حطيتها في البدايه. فانا هنا لما سيحتها في الميكرويف سيحت جزء وسبت الجزء التاني عشان استخدمه كده بالسباتيولا. نقدر كمان نحطه في كيس ونبتدي نعمل بيه زي ما انا بعمل الكريمه كده بالكيس الحلواني، هتبقى برضو سهله معاكي. الكيك طبعا معايا كان متلج، كنت حطاه في الفريزر قبلها بليله قبل ما اعمل عليها الجناش، فكان الموضوع برضو سهل معايا جدا. بعد كده دخلتها عندي التلاجة، مش هدخلها الفريزر خلاص عشان الجناش ما يعرقش ويعمل ميه، واجي احط عليه عجينه السكر، فما اقدرش اني انا هتحكم فيها بسهوله. بصوا بقى هنا لما جيت افرد العجينه بتاعتي ما خدتش معايا وقت في ان انا ادعكها، لان انا اصلا كنت دعكاها قبلها بليله وحطاها معايا في كيس، وكان الموضوع سهل جدا. فخلاص ان انا فردتها على طول. وطبعا ما بنفردش يا بنات السمك بتاع العجينه رقيق، بحيث ان انا لما اجي اظبط كده الشكل اللي انتوا شايفينه دوت، فبالتالي احنا بنبتدي نفرد فيها، فعشان ما تتقطعش معاكي وتقولي العجينه اتقطعت معايا ليه، انا مش بعرف اعمل عجينه سكر بتتقطع معايا. هي اتقطعت معاكي عشان انتي مرققه العجينه قوي. العجينه بيبقى السمك بتاعها معقول، والجناش بتاعك يكون مظبوط، ما يكونش خفيف ويبتدي ان هو يسيح مع العجينه نفسها. فهو ان شاء الله تكنيك كده في العجينة، وتكنيك في الجناش، لو انتي عرفتي تظبطيه خلاص هيظبط معاكي الدنيا كلها. كده خلاص انا ظبطت العجينة من على الكيك وطلعت الزيادة عندي كده. هبتدي ان انا اقصها بطريقة عادية جدا، عادي اجيب سكينة او قطر او اي حاجة ان انا اقص بيها. انا هنا كنت بحاول اظبط عندي السطح بتاع الكيك، بحاول اعمل لها شارب اتش كده بعجينة السكر، وكنت بظبطها كده بايديا وبالمكوة بتاعت عجينة السكر. دي أداة بلاستيك هي بتبقى معروفة اسمها مكوة عجينة السكر، بتفردي بيها العجينة على الكيك، بحيث ان هي ما يبقاش فيها فراغات او عاملة معاكي فقاقيع هوا. لو اي يعني لو شفتي عندك حاجة معبية هوا، تقدري بخلة سنان او دبوس او حاجة صغيرة ان انتي تشكيها بحيث ان هي تظبط معاكي الدنيا. جبت بقى بعد كده الصورة دي طبر انا طبعاه، منزله الصورة من على بنترست وطبعاها في مطبعة على ورق كوشيه. زي ما قلت لك قبل كده، الورق الكوشيه ده فيه كذا درجة. في انا بشتغل على 200 و250 و300 على حسب بقى نوع الكيك اللي انا هشتغل عليه ايه. انا هنا كنت مستخدمة اقل حاجة 200، بحيث ان الصورة تبقى معايا خفيفة وتمسك معايا على عجينة السكر. طب انا دلوقتي بلزق بايه؟ ايه الفرشة اللي انا بعمل بيها ديت؟ جايبة جيلو تلميع شفاف، اللي هو جيلو تلميع على البارد مش على السخن، وببتدي ان انا بدهن بيه الصورة واحطها عندي على عجينة السكر، وتلزق معايا الصورة بكل سهولة. بلاش احط مية عشان ما اقلقش ان المية هتخلي معايا لون الصورة يختلف، وممكن كمان تفك في اي وقت. فدي عشان كانت رايحة اوردر بعيد، فكنت بعمل بالمضمون. انا كنت بلزق بجيل تلميع شفاف او اسمه مروار، يعني على حسب بقى. آه احنا بنحطه على الفاكهة، بس ده على البارد، الفاكهة اللي بنبقى عاملينها على التورتة وكده، عشان يديها لمعة وفي نفس الوقت عشان تحافظ على لونها. ده كان شكل الاوردر بتاعي، يا رب يكون عجبكم. طبعا انا عملت بقية المجسمات ونسيت اصورها كالعادة. اشوفكم فيديو جديد، باي باي.